يرجع ليش؟ سامعين؟ جويد حبيبي نسيله اياه. هلا بدي اعرف من هون ما بتقطع. ما تعصبوني. رجع لورا هلا. ما تعصبوني. بقول لك اياها يا اخي مرة، رجع نحكي لورا. من الند للند، هلا بدي اعرف وينها. جويس نسيها اخر شفتها بحياتك. لورا. هاتي يا عم، شو بك؟ شو ناطرة؟ خلصتيني بتضلي ماسك الصحن؟ ما في كرواسون؟ شو كرواسون؟ ما كرواسون؟ كلي يا عم، منيح جبنا لك منوشة. زيح من طريقي. شو بال boss؟ انت ال big boss. حدا قدك. اكيد. شو عاملين الليلة؟ شو عبالك؟ نروح على الشاليه نشوف شو بنعمل. okay. صح. الو، شو صار؟ وقف عندك، فتنا على الفيلا رجع. في زمك كميل اجا، بدنا نشوف شو بده. ادينا المفتاح. حلمك، ما في مفتاح. هلا بدي المفتاح. ما في مفتاح وانسان، جويس مش لإلك. عم تتحداني؟ ايه عم بتحداك.